وزي ما انتم عارفين برنامج سبوت بيسلط الضوء على كل الايجابيات. علشان كده احنا موجودين النهارده في محافظه السويس علشان نغطي مهرجان اوسكار ايجيبت الدولي لتكريم المواهب الشابه بحضور كبار الفنانين. خليكم معانا عشان نشوف كلنا فعاليات المهرجان. خليكم معانا. معانا دلوقتي استاذ عادل عمار رئيس مهرجان اوسكار ايجيبت لتكريم الشباب الموهوبين. اهلا بيك يا فندم. اهلا وسهلا بيك. عايز اعرف من حضرتك فكره الاوسكار وكلمه منك للشباب الايجابي اللي هنكرمهم النهارده. فكره مهرجان اوسكار ايجيبت اتبنت على تكريم ودعم وتشجيع شباب السينما المستقله والقوى الناعمه. القوى الناعمه في المجتمع اللي هم دلوقتي ظهر جيل جديد من البنات والموهوبين اللي هم بيعملوا الاكسسوار الحريمي اللي احنا كنا بنستورده دايما من الصين. اصبح دلوقتي الشباب بتاعنا هو اللي بيعمل ده وبيعمل حاجات مبهره جدا. علشان كده احنا واقفين جنبيهم وبنساعدهم وبنكرمهم معانا في المهرجان تشجيعا ليهم علشان يكملوا المشوار. كمان بنكرم شباب السينما المستقله اللي بيعملوا افلام روائيه قصيره وتسجيليه ورسوم متحركه. بنكرمهم ليه؟ لانهم بيعملوا الفيلم القصير ده من جيبه الخاص بدون الاعتماد على شركه انتاج ولا على مؤسسه كبيره بتقف جنبيهم وبتساندهم. علشان كده احنا واجب علينا ان احنا نقف جنبيهم نساندهم وندعمهم. الاقوى من كده ان الشباب دي يطلع منهم حاجات حلوه جدا ومبهره جدا لو انت لقيته اهتميت بيه وحطيته على الطريق السليم والطريق الصحيح. احنا ممكن يطلع من الافلام الروايه القصيره ممثل جامد جدا، يطلع عندنا مخرج كويس قوي، يطلع سيناريست هايل جدا. علشان كده الناس مش مهتميه بالافلام الروايه القصيره، وانت لو تتفرج على الافلام الروايه القصيره بيطلع منها كميه من المبدعين لا حصر لهم. الهدف من المهرجان يا احمد اولا انت عارف تدعيم الشباب طبعا، وانت واحد من الناس اللي انت عامل برنامج للشباب فبتدعم كل الشباب. الهدف من المهرجان هو تدعيم كل الشباب على مستوى المحافظات زي اسماعيليه، بورسعيد، السويس، اسكندريه، دمياط، كل المحافظات. الهدف منها ان احنا نطلع كل المواهب اللي مدفونه في وسط الناس، ان احنا بنقدر نعملهم كناس متقنين في اعمالهم، ان احنا نقدر نحسسهم ان بلدنا لسه بخير وعايزين نطلعهم لقدام. طبعا انا حابب اشكر القائمين على مهرجان اوسكار ايجيبت، رئيس مهرجان اوسكار ايجيبت الفنان عادل عمار، ومدير، وبلاش اقول مدير بقى، صاحبي وصديقي الاعلامي سامح عاطف، اللي عملوا مهرجان اوسكار ايجيبت لتكريم المواهب الشابه في محافظه السويس عشان يرفعوا من معنويه الشباب اللي عندهم موهبه. وده منتهى الجمال، يعني هو ده التفكير الايجابي الصح. حد عمل حاجه لازم اكافئه. عملوا مهرجان جميل بحضور نجوم كبار زي النجمه فيفي عبده والنجم احمد عدويه والنجم انتصار. طبعا ده رفع من روح المعنويه لشباب كتير. شباب هم كرموا شباب كتير قوي، بس انا طبعا ما قدرتش عشان وقت حلقتنا ما قدرتش اجيب كل الناس. انا بشكرهم وبشكرهم على الخطوه الايجابيه اللي بيعملوها دي، واحنا متعودين طبعا من شعب السويس اللي انا منهم ان هو دايما شعب ايجابي. وصلنا لنهايه حلقتنا، كانت ممتعه جدا معاكم، وانا ان شاء الله هقول تاني هكون قد ثقه لقب مذيع الشعب باذن الله. ان شاء الله اشوفكم في الحلقه الجايه. بس